بس شوي. كرسي كرسي هلا باخوان شيخه ويا هلا برشاش. هلا هلا باخوان شيخه ويا هلا برشاش، يا بحر المحيط الابد ما ينقاش. يا ابن العم زوها بسيف وبرشاش. اها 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 وعودك حلاها، اها وعودك حلاها بيوم السكتة وكل عودك حلاها، عودك حلاها، عودك حلاها، عودك حلاها يوم السكتة وكلهم. احكي انه احكي ويا احكي انكم احكي طبوها وشو وشو. احنا غير عندنا وظيف للسلام. لا ما اسمح لي يلا لا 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 يلا يلا لا تنسى بعد ماكو سلام، لا حد يسلم. هو بعد لا حد يسلم، لا حد يسلم. هذا البلد والدين والزيتون. وين تعال الحس يا ولد؟ وحق هذا البلد والتين والزيتون، وحق نون وقلم والقمر والعرجون، وحق الصافات ومعجزة شمعون، غطاكم رمش عين والفراش عيون، وبحكي اكو مضمون كيف الخالداش ويفتخر رشاش، كا كل النواشب هاي يتعلم. لطيف لطيف جو. كيف الخال ناشي ويفتخر رشاش، كا كل النواشب هاي يتعلقون. ها لن يمشي من الخوف وتتعلق بيها، لن يمشي من الخوف تتعلق بيها، تتعلق بيها، تتعلق بيها، تتعلق بيها، تتعلق بيها، تتعلق بيها، تتعلق بيها. لا تلتمون كلش، طشوا شوية، طشوا. وحق الله ورسوله وسيد العترة، وحق الله ورسوله وسيد العترة، من وظف عندنا ومرتفع قدره. وحق الله ورسوله وسيد العترة، من وظف عندنا ومرتفع قدره. أخذ كاس الضيافة وكلمة أهلا بيك عند أهل الجنوب وبالأخص بصرة. جو بصير جو. كاس الضيافة وكلمة أهلا بيك عند أهل الجنوب وبالأخص بصرة. انت البضيف مي، انت البضيف مي، وخالة ميز بنت البضيف مي، خالة ميز بنت مي، خالة ميز لك ابو شاسم، لك لك ردوا عنا، سووا مجال شوي رحم الله والديكم. جزاكم الله خير. مشي عليكم الحسين، اي الميدان النواشي الاولي رجع لورا، كان ما نهوس على شاشة، رجع لورا، رجع لورا شوي، على ما نهوس حتى لا تتوازن. شوي خلنا على الحسجي. يلا يلا. هذا متورث ثلاثة، هي تهوسة وراها بدوحكم. هذا متورث ثلاثة وكل ثلاثتهم صحيح. لطيف. هذا بن خنياب، هذا مايه مو شحيح. هذا بكلهن يحضرك من تصيح. ان شاء الله. نعم. ها انت ابن القال تفضل والكلفة علينا، انت ابن القال تفضل والكلفة علينا، تفضل والكلفة علينا، والكلفة علينا، تفضل والكلفة علينا. يا رباتها ويا قمقم المهيوب. لا ترسون القياس عليك. والله من خوالك الاول. عافية ابو جاسم، عافية عافية. يا رباتها ويا قمقم المهيوب، يا عنوان الفراضة والعزوبية، يا حبل شراحها ما كان عليه نريح. قوي قوي. لزم سكانها واشرع بجاريه. الله الله الله. يا حلال الطلابة الما يحلها استاد، وانت عليك ينذب عود يوم وياه. قوي قوي. هاو هذا ينذب عود عليه عجبك يا مضيدي عجبك. هذا ينذب عود عليه عجبك يا مضيدي عجبك. وحكمه وكتابه وعزة المعبود. وحق الله وكتابه وعزة المعبود دورته ولقيته هنا ما هو الجود. ان شاء الله. ونعم ونعم. وحق الله وكتابه، وحق الله وكتابه وعزة المعبود دورته ولقيته هنا ما هو الجود. هذا ابن النشامة ما علاه الزود. القفل حسه بكمتكم وياي. قول. انت ابن الواحد واحد وانت اثنين ابن ثلاثة، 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 ابن الواحد واحد. بعدين تجي عندي هوسه. وسع الميدان رحم الله والديك. عندي هوسه كتبها، يقول انا مو شاعر ابو حسان، وكتبها على حسان وقالها وسع بالميدان. توكل بالله توكل بالله. الميدان مفتوح اي واحد يجي. ربعك سولفوا عنك سوالف مالهن قطاع. ربعك سولفوا عنك سوالف مالهن قطاع، ومن ضمن السوالف وقف طول بطول قالوا ما نزل للقاع. ربعك سولفوا عنك سوالف مالهن قطاع، ومن ضمن السوالف وقف طول بطول قالوا ما نزل للقاع. احسان ابني واعرفك زين، انت رباط عيسى وترد صاحب صاحب. احسان ابني واعرفك زين، انت رباط عيسى وترد صاحب. انت اللي سولف عنك من صارت هيبة، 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 اللي سولف عنك من صارت هيبة. يلا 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 لك صباح. يلا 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 ما تفرق ما تفرق ما تفرق. طالع ماشي متعودين نبكي رشاش، بس مو يعني نبكي بدون نهزه شوي. يلا يلا هو هاي احسان، شفت موقف بكيت عليه، ثوب اسود بنيتك شفت لابسته. هاي احسان، شفت موقف بكيت عليه، ثوب اسود بنيتك شفت لابسته. خطيه ما درت حسبالها ويا الناس، ما تدري المنايا ابوها ماخذ. الله الله. شافتني بكيت وقالت اترجاك، حسبالي الخبر من صار سامحته، متعودة على ابوي وما مطول هيش، وقالوا لي ايه للبيت. شنه الخبر يا عمي ما شفت؟ ها صغيرة وما تتحمل، ها صغيرة وما تتحمل، وليش تخليها؟ صغيرة وما تتحمل، ليش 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 تخليها؟ عندي هوسه. انتم المهاوير شجعون، انتم شو تجيبون لها هاي الهوسات التربية؟ عندي هوسه عباس، عندي هوسه. توكل بالله، توكل بالله، توكل بالله. عندي هوسه موش هوسه، قنبلة. الله الله، بس لا تنفجر علينا عم عندي هوسه من الفاتحة، موش هوسه قنبلة، اعني اهل الزود واهل المرجله. عندي هوسه من الصبح، موش هوسه قنبلة، اعني اهل الزود واهل المرجله. الناشط اول طاح طب خاله اله، الناشط اول طاح طب خاله اله. ها وطيب تجروحي بجيتك خال بجيتك، طيب تجروحي بجيتك خال بجيتك.